Bismillah, salat salam ala rasulullah, salam alaikum. Voilà, j'ai fait un gâteau. J'ai remplacé ma fille la zit, la zebda. J'ai remplacé le zit ou zebda par un légume. On n'avait qu'à suivre la vidéo pour voir comment j'ai remplacé zebda ou l'huile. Donc on قطع معاكم طرف pour voir ce que ça donne comme texture. Voilà. Voilà. Regardez. On fait les zebda, les zit. Bismillah. Bismillah. Un délice. Tout simplement. ما عليكم تتبعوا la vidéo كما قلت لكم ما عليكم تتبعوا la vidéo pour savoir ce que j'ai mis à l'intérieur de ce gâteau. Merci. Voilà, نبداو على بركة الله. هذاك لو غاتو قلنا نبداو دابور نقصو بيتراف نقصو كيما تحبوا كاري ولا هكا. المهم ليسونسيال اون فا نحطوه يغلي. قلنا 300 غرام تاع بيتراف. شوفوا 3 بيتراف يكونوا ما عليهمش ماش كبار بزاف وماش صغار، يكونوا موين. 3 بيتراف. فوالا 3 حبات كما يقولوا الشمندر جو بونس، شمندر. فوالا نحطوا عليهم الماء بيان انطوندو. فوالا ونحطوهم يطيبوا. هذه هي لا بروميير ايتاب ا فير. نطيبوا دابور لا بيتراف ونخليوها تبرد شويه بور لا ميكسي باش نزيدو نرحيوها. فوالا نبداو على بركه الله. نعطيكم لي زانغريديون تاع لو غاتو هذاك بلا بيتراف. قلنا يا اخي طيبنا لا بيتراف ومن بعد ميكسيناها خلاص ولات كوم اون بوري. هذا هو اللي راح يرومبلاسي لنا الزبده ولا الزيت. هاد لو غاتو ما نحطو فيه لا زبده لا زيت، نحطو فيه لا بيتراف. سي هذا هو كي فا رومبلاسي. قلنا 300 غرام تاع بيتراف ولا 3 كعبات بيتراف ما عليهمش كبار مش صغار ما موين، شويه هكا حاكمين رواحهم. بيان سور نحتاجو لهاد لو غاتو. عندنا هنا 130 غرام فارين. 130 غرام فارين. جاوني كاس بيان بلا بهذا اللي موالفه ندير بيه. هنا عندنا 150 غرام دو سكر كريستاليزي. راح نزيدو معاهم دو ساشي تاع سكر فانيي ولا لا فاني. عندنا 4 حبات بيض. عندنا 2 مغارف كبار تاع كاكاو. وعندنا نص مغرف enfin demi sachet تاع لوفور شيميك. وعندنا 2 تابلت دو شوكولا enfin qui font 200 غرام parce que la tablette elle fait 100 غرام. عندنا 2 تابلت دو شوكولا ندوبوها. رشه تاع الملح بيان انطوندو. ونبداو على بركه الله. بسم الله. فوالا دركا حطينا هنا حبات نتاع البيض. هذوك 4 حبات بيض 4 وانا حطيت لي 150 غرام دو سكر ولا فاني enfin لي سكر فانيي. درك نخبطهم مع بعضهم. جو فيرمونتي انصامبل ونرجع ان شاء الله. فوق سا دوبل دو فول. فوالا درك بعد ما دابرنا السكر هذوك وخبطنا بيان لي زو راح نزيدو هذاك لا بيتراف. وحطينا بيان انطوندو الشوكولا يذوب. لازم نحطوه بارد ما نحطوهش سخون بيان انطوندو. فوالا درك نخلطو بيان. هذا سا فا ديفونيغ روج بيان سور باسكو حطينا لا بيتراف. بصح دركا يولي كي نحطو الشوكولا يتغطى هذاك لا بيتراف تتغطى. فوالا بعد ما نحطو له لا بيتراف هاو كيفاه يولي تو روج. نزيدو هذاك الشوكولا 200 غرام دو شوكولا اللي ذوبنا. ما نحطوهاش الكل في لاباط. نحطو نص في لاباط ونص نخليوه باش من بعد نكلاسيو لو الشوكولا تاعنا كيما يطيب. فوالا دوك نرجع انا باش نزيد نحط الشوكولا ونكملوا لي زانغريديون الاخرين. فوالا ها حطيت لو شوكولا. ها دوك بثلاث لا كولور ولات مارون. درك اسكو اون فا ميتر نحطو لا فارين تاعنا بيان سور. اون فا لا تاميزي. On va la tamiser.
ونحطو معاها هذيك الكاكاو بلوس لا لوفور شيميك والملحه، وحطيتو مع لا بانسي دو سال وحطيتها مع لا فارين بيان انطوندو. فوالا دركا اون فا تاميزي لي زانغريديون تاعنا الكل. صح نجيب اون كويير باش ندخل هاد لي قادو. فوالا يفو لي زيكرازي هكا باش ما يديرولكمش لي غرومون. كنت تحطوهم هكاك بلا ما صالي فيغ باسي بار لوحدها تبدل لكم يديرولكم بعد لي غرومون. فوالا on a tamisé la farine etc. دركا نطلعو من تحت والفوق باش يدخلوا لي زانغريديون هذوك الشايحين يدخلوا مليح في لي زانغريديون لي ليكيد. لو مول راهو واجد بيان انطوندو، تحطوا لو مول اللي حبيتو. يفو لو ويلي لو فاريني بيان انطوندو. انا راح ندير في هاد لو مول هذا، درت له شويه زيت فرينه وفرشتو بابي كويسون هكا باش يجي فاسيل من بعد بور لو ديمولي. دخلوا مليح قلنا لا فارين هذيك ولا الكاكاو. فوالا دركا نفرغوهم في لو مول. بسم الله. فوالا دونك نحطوه في ان فور انتر 170 و 180 يطيب واحد يروح من 35 حتى ل 40 مينوت. المهم ديروا ان كوردون ولا كوتو بور فوار الا كان الكاطو تاعكم شايح جبدوه. فوالا هاو ديك لو كاطو تاعنا بلا طاب. دركا نحطوه في اون اسيت. se démoule facilement. نحيو له البابي هذاك. فوالا فوالا هاو ديك ما باينش خلاص بلي فيه البيتراف. درك نجيبو الشوكولا هذيك اللي بقات نحطوها من الفوق. فوالا حطيت الشوكولا درك نمشيه هكا ميم ما يعديش على كوتي سي با ان بروبليم. نديرو هكا هكا ويهبط نورمالمون بيسك لو غاتو مازال سخون. شوكولا اون فا دي شوكولا خلينا من لي 200 غرام هذوك ما نحطهمش قلنا الكل. نحطو شويه في لاباط وشويه الاخر هكا. اون فا لو دوكا لا ديكوراسيون سي ا فوتر شوا. حبيتيو ديكوري وحبيتيو تخليوه كيما هك قلنا سي ا فوتر شوا. moi je vais essayer un peu de lui donner un peu de fun. قلت لكم j'adore la déco. نحب نمد حاجه هكا شابه. دوك جو ديكور ونرجع. فوالا لقيت عندي غير لي بيبيت دو شوكولا. لا غالب قلت